Welcome to Rohingya Zuban Committee. الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لقاء هزوزري فرا زانا زا أفتا نا أفنا زانا تارا أفتا را أفرا تارا حالا أفتا را أفلا حالا فارا أفرفا را أفرا فارا نارا نا أفنا را أفدا نادا حادا أفرها را أفلا حادا ماغا ما أفرما را أفرغا ماغا راجا را أفرا شا أفشا راشا زاغا زا أفزا غا أفرغا زاغا فاتا فا أفرفا تا أفتا فاتا ورا وأفروا را أفرا ورا سارا سا أفسا را أفرا سارا شانا شا أفشا را أفرا شانا ياترا يا أفريا يا أفرا ياتا را أفرا ياترا